رجيم الشعر جدول غذائي لمدة أسبوع ينحف 6 كيلو، بالإضافة لطريقة تحضير مشروب الشعير وعصيدة الشعير. ما رأيك في تنحيف جسمك بشكل طبيعي وآمن وكذلك صحي وبدون جوع أو معاناة؟ رجيم الشعير يمكنه أن يحقق لك ذلك. إن الشعير هو أحد أنواع الحبوب المليئة بالعناصر الغذائية الهامة للصحة والجسم، كالحفاظ على ضغط الدم وتحسين صحة القلب ومنع هشاشة العظام وتنظيم مستويات السكر في الدم ومنع حصى المرارة. كما يساعد الشعير على التخلص من وزن الجسم الزائد والحفاظ على الوزن المثالي. سنوضح لكم في هذا الفيديو فوائد الشعير لإنقاص وزن الجسم وخطة غذائية للشعير لمدة أسبوع تساعدك على التخلص من الوزن الزائد. أهلا بكم في قناة ثقف نفسك، الرجاء الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. فوائد الشعير للتخسيس: التقليل من الشعور بالجوع وتعزيز الشعور بالشبع والامتلاء حيث أنه غني بالألياف الغذائية. تحسين عملية الهضم، منع الإصابة بالإمساك حيث أنه يحفز حركة الأمعاء. خفض مستويات الكوليسترول الضار والدهون الثلاثية في الدم لاحتوائه على بيتا جلوكان. الشعير منخفض في نسبة الدهون والسعرات الحرارية. تعزيز عملية التمثيل الغذائي. طريقة تحضير ماء الشعير المشروب السحري لإنقاص الوزن: نقع كوب من الشعير في الماء لمدة 3 ساعات ثم صفيه. اغلي الشعير مع لتر من الماء حتى يصبح الشعير طريا. صفي الخليط واترك الماء حتى يبرد. يمكنك إضافة لماء الشعير عسل النحل أو عصير ليمون لتعزيز النكهة. طريقة تحضير عصيدة الشعير: اغلي لتر من الماء وعندما تبدأ في الغليان أضف 500 جرام من حبوب الشعير وقلبها حتى تتماسك. عند الأكل أضف شرائح من الموز معها أو اللوز أو التفاح. جدول رجيم الشعر لإنقاص الوزن 6 كيلوغرامات في أسبوع. اشرب كوبا من الماء الساخن يوميا على معدة فارغة قبل الوجبات بنصف ساعة. اليوم الأول: الفطور: كوب من عصيدة الشعير مع شرائح الموز بالإضافة ل 150 جرام زبادي قليل الدسم أو 150 جرام جبن قريش. الغذاء: كوب من عصيدة الشعير بالإضافة لطبق حساء الكرنب بالإضافة لربع دجاجة بدون جلد بالإضافة لسلطة خضروات طازجة. وجبة خفيفة: كوب من الماء الشعير زائد تفاحة. العشاء: كوب من ماء الشوفان و150 جرام من الزبادي قليل الدسم. كوب من ماء الشعير. اليوم الثاني: الفطور: كوب من ماء الشعير، كوب زبادي خالي الدسم بالإضافة للشوفان بالإضافة لملعقة من عسل النحل. الغذاء: ربع دجاجة مشوية بدون جلد بالإضافة لطبق سلطة خضروات كبير يتم تشويحه في ملعقة زيت صغيرة. كوب من ماء الشعير. وجبة خفيفة: 2 خيار. العشاء: كوب من عصيدة الشعير مع الموز، كوب من ماء الشعير. اليوم الثالث: الفطور: بيضتان مسلوقتان بالإضافة لكوب من الزبادي خالي الدسم بالإضافة لثمرتين من الخيار، كوب ماء شعير. الغذاء: علبة تونة بدون زيت مع الليمون بالإضافة لطبق سلطة خضراء. وجبة خفيفة: فاكهة من اختيارك تفاح أو برتقال، كوب ماء شعير. العشاء: كوب من الشوفان بالإضافة لزبادي خالي الدسم بالإضافة لملعقة عسل نحل. اليوم الرابع: الفطور: كوب من عصيدة الشعير مع قطع الفراولة بالإضافة لكوب من الحليب خالي الدسم المحلى بعسل النحل. الغذاء: سمكة مشوية بالإضافة لطبق سلطة خضراء كبير بالإضافة ل3 ملاعق أرز مسلوق، كوب ماء شعير. وجبة خفيفة: 2 خيار زائد 1 جزر. العشاء: 150 جرام زبادي خالي الدسم بالإضافة ل3 ملاعق كبيرة من الشوفان وملعقة كبيرة عسل النحل بالإضافة لقطع فراولة، كوب من الماء الشعير. اليوم الخامس: الفطور: 100 جرام جبن قريش بالإضافة لربع رغيف أسمر وخيار، كوب من ماء الشوفان. الغذاء: قطعة من اللحم المشوي خالي الدهن بالإضافة لطبق من حساء الكرنب بالإضافة لسلطة خضراء. وجبة خفيفة: تفاحة أو كوب من عصير البرتقال الطازج الخالي من السكر. العشاء: عصيدة الشوفان مع شرائح الموز بالإضافة لكوب من الزبادي خالي الدسم. اليوم السادس: الفطور: 4 ملاعق من الفول مع الليمون والكمون بدون زيت بالإضافة لربع رغيف أسمر وخيار، كوب من ماء الشوفان.
الغذاء: صدر دجاج مسلوقة بالإضافة ل3 ملاعق معكرونة مسلوقة بالإضافة لطبق سلطة خضراء. الوجبة الخفيفة: 2 كيوي وكوب من ماء الشعير. العشاء: عصيدة الشعير مع قطع الفراولة بالإضافة لكوب لبن خالي الدسم. اليوم السابع: الفطور: 100 جرام جبن قريش وخس وخيار بالإضافة لربع رغيف أسمر، كوب ماء شعير. الغذاء: علبة تونة مصفاة من الزيت بالإضافة لطبق سلطة خضراء، كوب ماء شعير. وجبة خفيفة: برتقالة مع 4 حبات من عين الجمل. العشاء: الشوفان مع كوب حليب خالي الدسم وملعقة صغيرة من عسل النحل، كوب ماء شعير. تساعدك هذه الخلطة الغذائية على فقدان 6 كيلوغرامات من وزنك الزائد في أسبوع واحد فقط، عند الالتزام به مع ممارسة رياضة لمدة 40 دقيقة متواصلة يوميا، وقد تفقد 4 كيلوغرام فقط إن لم تحب ممارسة الرياضة أثناء اتباع هذه الخطط الغذائية. لا تنسى الاشتراك في قناة ثقف نفسك ليصلك كل جديد.